السلام عليكم. آه اليوم فواحد الدرس مهم، هو ديال لي بومب. نهضرو على لي بومب، نهضرو على أي أوتي تيديرلنا واحد تيحولنا واحد لينيرجي ميكانيك لينيرجي هيدروليك. يعني وغنهضرو مازال على واحد الأوتي ديال تيحولنا واحد لينيرجي بنوماتيك، لينيرجي دو روتاسيون ميكانيك دو روتاسيون. ومن هنا أول حاجة هما لي بومب كما تيبان لكم هنا في العنوان. دونك غنهضرو على لي بومب. البومب هي أي حاجة، هما هنا لي بومب باش تيديرولنا واحد الحاجة، تيديرولنا واحد الضغط، واحد الإنرجي ميكانيك اللي ديما تتكون ديال الروتاسيون أو الروتاسيون ولا ترونسلاسيون، على حسب التيب ديال البومب، على حسب التيب ديال البومب. دونك هنا بالضبط هو التعريف العام ديالها هنايا في هاد السي بي اي. هذا هو الدياغرام سي بي اي، يتسمى الدياغرام هو سي بي اي. دونك هاد البومب تديرلنا الانرجي ميكانيك تحولنا لانرجي هيدروليك، تكون انرجي الميكانيك الهيدروليك. وغنشوفو واحد النوع ديال لي بومب، الانرجي ترونسلاسيون، الانرجي ترونسلاسيون لانرجي هيدروليك. اول حاجه غنديرو لي كالكول. اول حاجه لي كالكول، هذا البريسيون. بريسيون ضروري خصك تعرف البريسيون، ضروري خصك تعرفها، شي حاجة مهمة. و الدوبي حتى تحتاج ضروري الدوبي، بريسيون الدوبي ضروري، و الفوليوم. هادو ديما خصك تعرفهم، خصك تكون عارف ضابطهم. ماشي بالضروري في الترونسميتر ولا في الكور، في اي بلاصه. دونك كاين تا بين كوبي راسك تبغي تحسب الدوبي، ولا شي كيما تنقولو بالعربية الصفيب، خصك تكون عارف كيفاش تحسب. ونهضرو دابا نكملو باش نهضرو على لي بومب. لي بومب كاينين تخوا تيب. كاين بومب اللي تعرفو تيب، هادو لي سامبول ديالهم تيب. هادي بومب ديما تتكون بحال هكا، هادي ديما هي لونطري ديال البومب. وهنا بومب ان سونس ان سول سونس السورتي ديالو. من هاد البومب دو سونس، اما دير سورتي من هنا ولا سورتي من هنا. هاد البومب ان سونس، ولكن يمكننا نفارييو الديبي. يمكننا نتحكمو فيه. هنا بلا ما نبدا ندخل هنا في لي ديتاي، هنا نبقاو نشرحو كيفاش البومب كيما قلت هنا الروتاسيون، روتاسيون ترونسلاسيون تنديروها بلي بيستون. انا غنمشيو ديريكت لهنايا باش نهضرو على لي بومب ا بيستون، باش ما نطولش الفيديو. هنايا هاد البومب هادي باغا تلاحظ، هاد البومب هني كاين فيها واحد البيستون. هاد البيستون هذا تيدفع تيدفع باش يخرج لك نقولو حنا الويل، بيستون ويل. تخرج لنا الزيت ولا نقولو الماء. هنايا من يرجع البيستون في الروتور ديال البيستون، فاش يرجع هنايا تيجبد لك داك الماء، وهنا تتسد. هادي كلابي اونتي روتور، هادي هي الكلابي اونتي روتور. غنشوف نحاول نبينها لكم هنا بالأحمر. هادي هي الكلابي اونتي روتور، هادي هي الكلابي اونتي روتور، هادي هي الكلابي اونتي روتور. دونك هنايا من بيستون في الروتور ديالو تيجر معاه هادي، تولي بحال هكا في هاد الاتجاه غادية، هادي هاد الجهة. دونك كنت تجمع هنايا حتى شنو، لا فورس ديال البيستون كتولي كتر من لا فورس ديال الروتور اللي كيدفع لهاد الجهة. دونك يمكننا ناتيغيو سميتو هذا باش نجبدو الماء. عاوتاني من تيخرج البيستون تيدفع لنا هاد الكلابي اللي سميتها بي، كلابي بي، تيدفع لنا الماء باش يخرج. دونك هنا تنديرو واحد الضغط على الماء، دونك تيخرج لنا بواحد القوة كبيرة. هادي بومب ا بيستون. نمشيو دابا نشوفو
التيب الاخر انا عندي نفس الحاجة، لكن هنا لينيير، بيستون اون لينيير. هاد الفرق بين هاديك البيستون سميتو البومب الاولى والبومب الثانية. هاد البومب الثانية بالضبط فيها 4 بيستون، وهنا هذا هو الفيل بروكا. فيل بروكا لا فهمتي هاد البومب، هاد البرانسيپ ديال هاد البومب بحال فهمتي البرانسيپ ديال الطوموبيل بحال هكا. غير هنايا الحركة، حنايا تنجيو الحركة لونطري ديال الحركة من الحركة جاية لونطري من هنا من هنا، ولكن في الطوموبيل تجي العكس. في الطوموبيل تجي من هنا، من لي بيستون هما تيديرو لنا واحد الترونسلاسيون بواحد، تيديرو لي شابمون سميتو هادو، تيديرو واحد الاحتراق هنا، تيكون واحد الانفجار هنا تيهبط لي هاد لي بيستون، وهاد البيستون باش يدير لنا واحد الغوطاسيون هنايا في البلفروكا. اما هنايا في البومب عكس ديال الموتور. البومب تجي الحركة من الفيلبروكا باش دير لنا، باش من الغوطاسيون نحولو للترونسلاسيون ديال هاد لي بيستون، باش يديروا لنا الضغط على داك الماء ولا الويل اللي باغي نديرو ليه حنايا، نزيدوه بين الصابون. وهنا ملي تنديرو ربعة في ان بيستون تيكون شنو، تيكون واحد الروطار الديبي تيكون مقطع، تيكون مقطع الديبي. دونك الصابي غيولي مقطع، يخرج لك واحد الدفع الماء وغيقطع، وغيخرج لك عاوتاني وغيقطع، يخرج لك ويقطع. اما هنايا بريسك الديبي تيخرج كونتيني، ما تيبقاش مقطع، بريسك كونتيني. هنايا هاد الفيلبروك ها هو غيتفهم. هنا هاد السوباب، هاد هي السوباب سورتي ديال ملي تكون، الا كان الرسول العكس، ديال السوباب، هنا هي ديال السورتي ما تيدفعها. هنا من تيطلع البيستون تيدفع لك تيدفع لك الكلابي، اونتي روجور تدفعها باش يخرج لك داكشي اللي بتخرج. وهنايا من لاحظ هنايا في هاد البلاصه هادي، من تيدفع البيستون تيدفع لك داك الماء ولا الزيت اللي عندك هنا تيدفع، هنا تيسد هاد البلاصه، وهنا تيحل هاد البلاصه اللي عندك هنايا. نفس الحاجه جي على هاد. وشوف هنايا الا لاحظتي كاين واحد الديكالاج بيناتهم، اول بيستون هو هذا، دونك اول ديبي غيخرج من هذا، غيتبعو الاخر الثاني، غيتبعو الثالث الرابع، وغادي عاوتاني، السيكل غادي تيدور. من هنايا من غيطلع اخر واحد هنايا، غيطلع اخر واحد هو هذا غيكون جبد، غيدير لي شابمون، يكون جبد. دونك لما فهمتيش شي حاجه نطالبكم بسميتو بواحد الحاجه، لي كومونتير. راه حيت ملي تنبغي نقاد لي فيديوهات اش نقادهم ما تنكونش موجد شي حاجه ماشي نقول والو، تنهز الكور تنبغي نشرحو لكم بحال نتوما حدايا، نتوما يشرحوا لكم بحال نتوما اون فاس معايا. دونك ما تنبغيش ندير بحال شي وحدين تيبداو يقراو. دونك انا بحالكم تنشرح لكم ديريكت. لا نقص شي حاجه ولا كان شي حاجه ضروري، راه ما تعرف نشوف شي حاجه ماشي ما مهماش ولا شي حاجه غتكونوا فهمتوها، عشان نقول لكم بانكم نتوما فاهمين، ماشي شي واحد ما فاهمش. دونك ضروري تكونوا نتوما فاهمين واحد الحاجه. و وهاد الماده ديال الترونسماتر ماشي شي ماده اللي صعيبه ولا صعيبه، غير هي تتبغي شويه الخيال. بهذا المعنى هذا خصك تكون تتخيل، حيت الا ما كنتيش انت تتخيل ما يمكنش لك دير. حيت ما يمكنش هما يديروا لك شي فيديو باش شي شيما ولا ديسان باش يوروك هادشي. هادشي الا جيت عاوتاني هادشي لا بغيتو نتوما تطوروا فيه، راه بزاف د الحوايج كاينين فيه. راه قدر كاين واحد البروغرام سميتو كاتيا، ولا بزاف البروغرامات. المهم كاتيا تتبغي تقاد فيه هادشي هذا، تتقادو فيه وتتولي داكشي غيال، بريسك غيال، تولي داكشي مزيان. مي اون جوكا راه شي حاجه ساهله. و وبغيتكم واحد الحاجه نزيدكم، اي حاجه ما فهمتوهاش حطها ليا في الكومونتير، نشرحها لك في الكومونتير. كان بوسيبل باش نشرح لك في الكومونتير، ما كانش بوسيبل راه ندير فيديو عليها باش نشرح لك هذيك الحاجه.
دابا نرجعو للدرس ديالنا، هنايا غنشوفو هنايا اول حاجه اش بغينا حنا نحسب. تنحسبو هنا سيلندريك. هاد السؤال علاش سيلندريك. هنايا سيلندريك الوحده ديالو هو سنتيمتر كوب أس 3 سنتيمتر أس 3. غتسولني شكون هو الكورس. الكورس بالسنتيمتر. انا نقدر شحال بالسنتيمتر حيت حنا غادي نحسبو الديوي وغنديروه بالسنتيمتر. المهم انت ديما ما غتبغي غتحول داكشي للسنتيمتر. إيه. الكورس هو شنو؟ اسمح لي. الكورس هو ليطا ديال البيستون مينيمال اللي تيوصل ليه البيستون حتى ليطا ماكسيمال. تتحسب هاد الكورس هو المسافه اللي بين ليطا بين ليطا ماكسيمال و ليطا مينيمال. هذا هو الكورس. الكورس عقل عليه. الكورس هو بين ليطا مينيمال و ماكسيمال. يقدر ما بغيتيش انت تحسب الكورس بحال هكا، بحال هنا في هذا المثال ديال الفيب بروكا الكورس راه باين. الا جينا نشوفو شكون هو الكورس غنبينو لكم. الكورس هو هذا وهذا وهذا. هذا هو الكورس. علاش؟ هذه هي المينيمال اللي يمكن يوصل ليها، وهذه هي اللي ماكسيمال اللي يمكن يوصل ليها. ها المين، هنا المين، وهنا الماكس. دونك هاد المسافه هادي شي في التمارين راه ما يمكنش هو يعطيك يقول لك الكورس ها هو، يعطيه لك واجد. ضروري انت غيبغي يخربقك باش تعرف انت الكورس فين تجبدو. اما يقول لك في لي بيستون تجبدو في لي بيستون، ولكن الليطه اللي حددتيها بحال دابا انا حددت الفوق ديال هاد البيستون الفوق ديالو. غنحسب من هاد البلاصه حتى لهاد البلاصه اللي الفوق ديالها نفس البلاصه اللي خدتي منها المينيمال غتاخد منها الماكسيمال باش تشد منها الميزور. دابا حنايا غنجيو هنايا تنديرو واحد ان. هنا في البومبل عندنا ان سول بيستون، ان ايتيغال ان حيت عندنا ان سول بيستون. اما هنايا في هاد السيلندريك ديال 4 ناخدو بهاد المثال ديال هاد البومب هادي اللي فيها 4 بيستون. دونك غناخدو الكورس هو هاد المسافة هادي. غنضربوها في لا سيكسيون 11 سنتيمتر كاري. سيكسيون ديال البيستون. تحسب سيكسيون ديال البيستون وتضربها في لي نومبر ديال البيستون. شحال من بيستون انت عندك هكا تحطك السيلندريك. علاش بغينا هاد السيلندريك غنحتاجوها باش نحسبو الديوبي. ضروري هاد السيلندريك هي شنو؟ راه هي السيلندريك راه نفس الحاجه. راه بحال سيلندر سيلندر هو هاد البلاصه هادي اللي غيكون فيها داك الضغط ولا داك الفوليوم اللي بغينا حنايا. هادي هي البلاصه سيلندر هادي. حنا بغينا تنحسبوها بالسنتيمتر كوب. هاد السنتيمتر كوب تنحسبوها باش شنو؟ حيت هاديك هي البلاصه اللي غنضغطو عليها باش نحسبوها. دونك من تما غنحسبو نحسبو سيلندريك. غنمشيو نحسبو الديوبي. الديوبي اما تنرمزو ليه بكيوفي ولا تنرمزو ليه بعض المرات بالدي. ديوبي يمكن ليه يترمز بالدي. بعض المرات يقول لك كالكولي دي لو ديوبي. دي تنرمزو ليه بعض المرات بالدي. دي هو سيلندريك. ضروري تحسب سيلندريك. وعقلو بزاف على هادي. هاد العلاقة هادي في لي بومب كاملين غنستعملوها. نفس العلاقة نفس العلاقة. هنا شنو تنديرو؟ السيلندريك الفوليوم دو تساوي السيلندريك فوا لا فريكونس دو روتاسيون. هاد الفريكونس دو روتاسيون ديما تتطبق.
اما تكون اس اما ان. ما تخربقوش مني سميتو هنا تيبدلوها لك بان. الفريكونس اما تتمثل باف ولا تتمثل بان فريكونس. ولكن هنا راه ماشي الفريكونس اللي تتعرفوا، هادي الفريكونس دغوطاسيون تور باغ مينوت. شحال من دورة في الدقيقة. باش الديبي غندخلو الديبي غنخرجوه بالمينوت، شحال من سنتيمتر كوب في المينوت. هذا هو الديبي. التمارين اللي غيجيو على هذا الشيء انا بغيتكم تحلوهم. غنخلي لكم كاين فيسبوك ديالي كاين لتحت وكاين جيمايل، اذا كان في الامكان تحلوهم. انا ما غنديرش معكم انا دابا لي كالكول، انا تنقول لكم دابا غنشرح لكم الكور. حاولوا تقادوا تمارين، ولا كان في الامكان تصيفطوهم ليا نصحهم ان شاء الله. واللي كان عنده شي خطا ولا هذا راه نقول ليه فين كاين عنده خطا. ان شاء الله راه تفهموا كامل. نمشيو لثالث بون، هي البومب. هذه المومبران. هاد البومب هادي هنا كاين واحد. آه هذا هو المومبران غنحسبو. نعطيكم شي مثال اللي قريب ليه. هاد المومبران هذا فيه بيستون نفس الحاجه. غير هاد البيستون هذا باش يدير هاد الترانسلاسيون تنديروها بواحد لاكام. هاد لاكام كيفاش غنبينوها لك بحال شي بيضه. غنمثلوها بحال شي بيضه ماشي دائريه، بيضاويه، واحد الشكل بيضاوي. دونك مع الشعاع في واحد المرحله تيولي كبير. الا جيت غنبين لك هنا. شوف هاد البلاصه هاي، الا خدنا المركز هو هنا. شوف هاد الشعاع هذا صغر من هذا اللي هنايا، ياك. هنايا شوف هنايا من غيكون في هاد ليطا هنايا. هاد البلاصه هاد دومي سيركل. الشعاع الصغير غيكون البيستون في ليطا ديالو. هو بانه غيكون غيكون طالع غيكون طالع في هاد ليطا ديالو هادي. من غنجيو حنا حاشي هاد البلاصه هادي مبطاه. هنا كاين واحد الرسول هو اللي مطلع هاد الرسول. غنجيو من غدور هاد الكام هادي، غدور الكام غتطلع هاد البلاصه هادي، غتطلعها وغتفورسي على تفورسي على هاد الليفي. غتفورسي عليه باش يهبط البيستون. من غيهبط ليا هاد البيستون هذا. دابا البيستون غيهبط. دابا ناخدو ليطا ديالو اللي هبط. بيستون هبط غيجبد مع هاد البلاصه هادي هي لونطري ديالو. غيجبد هاد الكلابي اونتي فوتور. غيجبدها غيجبدها باش يدخل داك الماء ولا داك الزيت. وهنايا غيسد هاد البلاصه هادي. غيسد غتسد هاد البلاصه باش يخرج، باش ما يخرجش حتى حاجه. دونك من غتبقى تدور ليا هاد لاكام هادي اللي مليا من واحد لاخر. هاد لاكام غتبقى تدور غدير في ليطا ديالها دابا بحال هادي. هاد ليطا اللي فيها هي دابا شنو؟ البومب تدفع. شوف هاد البلاصه هاد الكلابي شتيها هنا خاوي. دونك هنا تتمكن لنا باش ندوزو الماء ولا الزيت اللي بغينا بغينا نديرو لها البومباج. دونك هادي هي البومب. وبغيتكم واحد الحاجه بانكم تحفظوا السميات. راه ما كاينينش بزاف د لي بومب. انا غنحفظوا السميات حيت غالبا في التمارين ولا في الامتحان تيسولوكم ان نوع ديال لي بومب ولا لو نون ديال البومب. باش يتغالبوكم الا كانوا تيقول لي يبغي يطالب الفونكسيونمون كيفاش تخدم. غتشرحها لي بحال هكا شرحها لي كما بان لك نتايا. حاول تبسط داكشي. ماشي تعقدو. بسط داكشي. قول لي بروميير ايطاب البيستون غيطلع. بروميير ايطاب البيستون مات على حسب سميتو هذا، وعلى حسب الديبلاسمون ديال الكام اللي كانت في هاد ليطا هادي. ليطا ديال الغايون بوشي ولا مينيمال الغايون ديال صغير. دونك
غيكون البيستون في تيضخ في ليطا هو ديالو، ليطا ماكسيمال ديالو هو. دونك هنا الفوليوم غيخرج، دونك غيكون عندنا واحد ديبي، غيكون عندنا واحد السورتي. من غتكون لاكام في الغايون الكبير ديالو، نقولو هذا بشي اخ وهذا الاخ كبير، غيكون البيستون في ليطا مينيمال ديالو. دونك البومب في ليطا اللي تدخل، تدير، تدخل لو ولا الويل على حسب اين البومب. هادشي باش غتشرح، شرحها بواحد البساطة. ما تحاولش تفلسف. هادشي تفلسف راه مكاينش. مكاينش شي استاذ غيتقبل هادي، تبدا تفلسف عليه وتدخل عليه في الهضره بحال هكا. صافي شرح ليه داكشي بسيط، حتى هو غيعطيك نقطتك. قد ما سهلتي عليه هو تصحيح، قد ما سهلتي عليه، ماشي تسهل عليه تصحيح هي ما دير ليه والو. تسهل عليه تصحيح هي تسهل عليه داكشي كيفاش يقرا. من غتسهل عليه كيفاش هو غيتقبل داكشي غيجي داكشي مزيان. نمشيو للبونط الثانية. هاد البونط روتاتيف، هاد البونط روتاتيف. نمشيو لليطا ديال لي بونط روتاتيف. حنا كنا في الفوق كنا تنهضرو في لي بونط اللي خدامين بالبيستون. دابا غنهضرو على لي بونط روتاتيف اللي فيهم الغوطاسيون، اما تما كانت هي ترونسلاسيون. دابا غنهضرو على الغوطاسيون. البونط روتاتيف ما غنحاول نشرحها في فيديو اخر باش ما نطولش عليكم. المهم، حاولوا الا كان في الامكان حاولوا تفهموا داكشي اللي قلت لكم على لي بومب ابيستون. ان شاء الله في الفيديو التالي غنشرح البومب روتاتيف.